يا رب اجعل هذا الشهر خير علينا وعلى جميع الأمة الإسلامية يا رب. يا رب اهدي بناتي واسترهم، واهدي ابني، هو مجنون بس بحبه. وصفة كتير لذيذة باستعمال الكفتة والبطاطس. لتجهيز الكفتة ببتدي أفرم البصل مع الثوم. كبسوا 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 يا جماعة الخير، كبسوا كبسوا. يسعد دين تكبيسكم، يسعد دين تكبيسكم. كبسوا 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 كبسوا، يلا يلا يلا، كبسوا كبسوا. 5 وردات، 5 وردات يا جماعة، 5 وردات، 5 وردات، 5 وردات، 5 وردات يا جماعة. كبسوا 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 يا جماعة الخير. يا بنت، الواحد ما يقدر ينام بهذا البيت. صرعتني صرعتني من الصبح وانت كبسوا كبسوا. اتركيني انام، الجوع وانت كثير علينا الصراحة. 5 وردات يا جماعة. والله ما تسمعك ولا تعبرك، كمان ملتهية بالورود. كمية من البقسماط. قطعنا البطاطس، بوزع عليها. جنى، امي وينها؟ شوية ما بعرف، يمكن بغرفتها عم تصلي. أشكل الخليط الكفتة إلى كل. يما صباح الخير. صباح النور، إيش فيه؟ يما شو راح تطبخي لنا على الإفطار اليوم؟ روح من وجهي، من الصبح جاي تسأل عن الفطار؟ ألو يا زوجي الغالي. شو راح تطبخي لنا يا مرة اليوم؟ شو مشتهي أنت يا عيوني بطبخ لك. يلا لكان راح ابعث لك شو مشتهي اليوم يا ست الكل. طيب يلا مع السلامة. يما هو عيونك، بس أنا بتقولي لي روح من وجهي؟ آه يا أمي جرحتيني بكلامك، أنا حبيتك وجرحتيني، أنا صنتك لكن جوعتيني. يخرب بيتك أنا جوعتك؟ خذ هاي لتشبع منيح لكان. يا ربي شو عملت بحالي أنا؟ ما أغباني، أكلت الكيك وأنا صايم. لسان عصفور كريمي كده بطريقه شبه الريزوتو الايطالي. دي المكونات اللي عندي هنا. إيش فيك؟ يا ابني ما تشوف؟ أكيد عامل شي عملة مثل العادة. لا ما في شيء، أنا صايم والله، شوفي لساني. عندي زبده. ليش عم تورجيني لسانك؟ ليش؟ قلت لك مو صايم؟ يلا روح غير ثيابك، بدك تروح على السوق تجيب لنا أغراض. يما بدي أشتري كنافة كمان. وأنا كمان بدي بسبوسة. اهدي يا نيف اهدي، بطلوا فجعنا من الصبح انت وياها، هذا أول يوم برمضان. على طول كده. رمضان شهر الطاعة مو شهر الأكل، وانت يلا روح بسرعة. تعالوا نجهز مع بعض الفراخ، هنقطعها مكعبات صغيره. نجومة نجومة أنا نجومة. ايش في؟ عملت شيء بس والله على نيتي. ما فهمت شو الغريب بالموضوع؟ ما انت دايما بتعمل مشاكل. رحت الصبح على المطبخ لقيت صحن كيك، أكلت منه بس والله مو بقصدي. خلصتي ضحك ولا لسه؟ لسه ما خلصت. إذا ما كفيتي ضحك راح أسلخك كف على وجهك لحتى خليكي تخلصيه بطريقتي. طيب طيب لا تزعل، ولكن ليش اجيت لعندي؟ غلطان بالعنوان. أنا شيخة؟ أنا شيخة الشيوخ؟ أنا إمام جامع؟ شو دخلني؟ شوفي لي في اليوتيوب يومي ينحسب ولا ما ينحسب إذا فطرت على نيتي. إذا طلع ما ينحسب. لو ما ينحسب راح كمل أفطر، هو مو منحسب مو منحسب. ما بيكفيك إنك فطرت برمضان، كمان عم تبيع وتشتري مع ربنا؟ استغفر ربك يا أخي. لكن أكيد رح رجعه بعد رمضان. طيب طيب رح شوف لك. يعني الإنسان إذا أكل أو شرب وهو ناسي هذا عفو، وقال النبي صلى الله عليه وسلم أطعمه الله وسقاه، يعني ليس عليه شيء. الحمد لله يا ربي طلعت صايم. مبروك أخي، العقبال إنه الأيام الجاية تبع رمضان تسلم منك وتصومها كمان. بس الأذان إمتى؟ أنا جوعان. الله أكبر. نجوم أذن المغرب، يلا نروح نفطر. يخرب بيتك يا خيي، هيدا الظهر.